ربما غادي نطفيو هاد 3G. نجمه عادية ما كتقدش. نعاودو نقولوا الاخوان تبارك الله عليكم، و ماشي نقول لكم تبارك الله عليكم، وكنتمنى ان شاء الله تكونوا على خير وبخير وبصحه جيدة. الاخوان، هذه هي مدينة صفرو، هذه هي مدينة حب الملوك، هذه هي المدينة اللي كنقولوا حنا مدينة جبلية، مدينة سياحية. normalement راه خصها تكون سياحية، حب من احب وكره من كره، ولكن كندوزو واحد النوع ديال المشاكل الحسابات السياسية و الى اخره. فهمتي؟ ربما الموضوع ديالنا ماشي هكاك. دابا الموضوع ديالنا غنجبدو حنا الموضوع ديال الشركة ديال النقل الحضري، لا داعي لذكر الاسم ديالها. راكم عارفين بعض المرات راه كاينين كلام اللي كيتحسب علينا من بعد، فهمتي؟ نتوما راه ما كتعرفوش القضية، واللي كيعرف هذه القضية عاود راه فاهم. راه كاين حوايج الا سميتيهم الاسماء ديالهم وكذا وهادي وبغى يرفع بك شكاية راه كتحمل المسؤولية، يعني غيغلبك. المشكل ديال النقل الحضري ديال فاس، ديال فاس، normalement دايرين واحد اتفاقية شراكة ولا واحد convention مثلا ما بين الجماعة ديال صفرو مع الشركة ديال سيتي ديال النقل الحضري ديال فاس. هاد الاتفاقية normalement فاش كنقولوا حنا اتفاقية، راه الجماعة ديال صفرو، يعني المسؤولين الجماعة، الاعضاء الجماعة، لو كانوا عرفوا داك الشركة يعني فاشلة، داك الشركة خايبة، داك الشركة عندها غير تنابر داك الشركة وكذا وكذا وكذا، ما كانوش غيديروا معاها شراكة، ما كانوش غيديروا معاها شراكة. علاش؟ لان شافوا في النوبة الاولى الطوبيسات القاقيين كذا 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 كذا، وفكروا باللي راه كاين الناس عندنا في الاقليم، عندنا تابعين حنا 23 جماعة تابعين مدينة صفرو، و 23 جماعة راه عندنا طلبه في الاقليم، راه عندنا تلاميذ في الاقليم، راه عندنا وراه عندنا وراه عندنا الى اخره. يعني هاد الناس كاع اللي تابعين الاقليم كيستافدوا من الطوبيس، لان ما يمكنش هو غياخذ طاكسي مثلا ب 5 دراهم ولا 6 دراهم ولا 7 دراهم، راه ما يمكنش. الطوبيس كيكون واحد الثمن رمزي. هذه من جهة. الجهة الثانية، هادشي علاش داروا هاد الشراكة بعضياتهم، والحمد لله كما كنقولوا كانت اتفاقية بعضياتهم مزيانه، والثمن اللي كان بيناتهم شغلهم هذاك، حنا ما غنعرفوش الثمن ديال ديك جوج طوبيسات اللي راهم كاينين، لان كاين طوبيس ما بين حي حبونا و حبونا وعزابه، ياك؟ كيجي الجامع حبونا وكيمشي لعزابه، وكاين طوبيس كيجي من البهاليل للحي الرشاد، عاود من حي الرشاد للبهاليل، وكاين طوبيس ديال 34 ولا مع 39 كيجي من صفرو، من فاس لصفرو، ومن صفرو لفاس، يعني كاين ثلاثة. صافي متفقين على هذه القضية ونمشيو غير دقه دقه. حنا النهار الاول كيف ما قلت لكم، يعني جماعة فاش اتفقات مع هذه الشركة، اتفقت معها على الطوبيسات في المستوى، طوبيسات يعني يكونوا كيشرفوا البلاد. اول حاجة، شحال من واحد كيقول لك علاش مدينة صفرو مثلا فيها الطوبيس ديال فاس؟ متفقين على هذه القضية، وراه اصلا خاص داك السمية ما غاتبقاش، هذيك السمية ديال فاس ما خصهاش تبقى. حنا في مدينة صفرو، حنا براسنا راه عندنا عماله ديالنا، خصها تكون مدينة صفرو او لا غير صفرو. هادشي متفقين. وبزاف ديال les commentaires قريناهم في التعاليق في ال page، الكلام كله على صواب، كله على صواب. ولكن واش المسؤولين ديال الجماعة صفرو عارفين هادشي وكيوصلهم؟ ما نعرف. واش كيشوفوه كيتعاملوا عليه؟ ما نعرف. كيبقى سؤال، علاش مثلا مدينتنا، حتى حنا مدينة، عندنا مدينة، فين كاين المشكل؟ علاش مثلا حنا غتصيفطوا لنا الطنابر؟ علاش يعطيونا الطنابر في الصفرو؟ علاش يعطيونا الطنبور؟ هذاك بالنسبة لي راه طنبور عنده جوج الروايد، اربعة الروايد وموتور وكيتم غادي به. يعني علاش غادي يعطيونا داك الطنابر هنا؟ حنا فاش البارح الا تنابعتوا الفيديو اللي كنا مع سيد العمدة في مدينة فاس وفي وسط الشركة ديال النقل الحضري، انا سولته بيدي، انا سولته قلت له السيد العمدة واش حنا مازال واش مدينة صفرو غتستافد من هاد الطوبيسات الجداد؟ قال لك ضروري غتستافد مدينة صفرو بجوج طوبيسات ديالها، يعني هو قال جوج طوبيسات ديالها. واش غادي يحسب حتى داك الطوبيس اللي كيطلع ما بين صفرو وفاس غيحسبوا واش علينا ولا على فاس؟ ما عرفناش. المهم حنا عندنا فعلا جوج طوبيسات هنا في صفرو، من رشاد كما قلت لكم لكذا، ومن كذا لكذا الى اخره. صافي، هذه من جهة. حنا دابا حاليا الاغلبية ديال les commentaires ديال الناس قال لك اسيدي بغينا الطوبيسات الجداد هما اللي غنستافدوا منهم هنا في مدينة صفرو. هذه من جهة. الجهة الثانية، ذاك الاسم ديال فاس ما بغيناهش يبقى لنا في مدينة صفرو كيدور. حنا مدينة عندنا عماله ديالنا، عطيونا الطوبيسات باسم مدينة صفرو. ياك هادشي اللي بغيتو؟ اغلبية des commentaires بغاو. علاش مثلا غنحرموا حنا الساكنة كلها باش تخليونا اسم واحد ديال مدينة واحدة اخرى؟ علاش؟ عطيونا خويا الاسم ديالنا، عطيونا صفرو، طوبيسات جداد. حنا بغينا طوبيسات جداد. وتمنيت تمنيت تمنيت هذه، اقسم لكم يمينا، الا عرفتي اش نقول لكم، الا كان كنبقى نتفكرها وكان عرفتي القلب ديالي كيتجرح من الداخل. حنا مثلا في فاس مثلا، نقولوا حنا في المجلس الجهه كاين اعضاء اقليم صفرو كل راهم عندنا اعضاء في الجهه. ولو شي نهار شفت شي واحد هز ميكرو وطلب شي حاجة خصنا للمدينه، انا نتحداه. يعني كنتحداهم هاد الناس اللي كنقولوا كنهضر عليهم، انا كنتحداهم. ما كاينش شي واحد فيهم تما هز ميكرو وقال السيد الرئيس ديال الجهه، قال له voilà راه مدينتنا خصنا وخصنا. ما كاينش هادشي. كيمشيو كيجلسوا كيساليو كاع الناس ديال مكناس كيهضروا، ديال تاونات كيهضروا، مولاي يعقوب كيهضروا، يعني كاع داك المسؤولين، داك الاعضاء ديال مجلس الجهه، كلشي كيهضر الا ديالنا مدينة صفرو ما كيهضروش. علاش؟ كيفاش مثلا دابا الشيء باش قلت لكم الاخوان، راني من النوع اللي كنقول كنحاول ما امكن نشوفوا، كنقولوا خليو نشوفوا كيفاش غتكون الامور، ربما يكون شي جديد، ربما كذا، ربما كذا. لقينا الجديد ما كاينش. لقينا مدينتنا راه كانت في الخسران، والحمد لله على هذا العامل هذا اللي جانا جديد، لان ربما الناس اللي راهم طالعين معنا في هذا ال live هذا وانتم راكم عارفين العامل اللي عندنا جديد في مدينة صفرو، الاسم ديالو ابراهيم ابو زيد، فهمتي؟ هذا جا باش يصلح المدينه، جا يصلح الاقليم ماشي المدينه. راه ربما كان كيخرج كيدير كيخرج خرجت بوحديتو، كيشوف الاحياء، كيشوف الويدان، كيشوف وكيشوف بلا بروتوكول لا والو. وهذا غنحييوه ونقول له تبارك الله عليه. وحتى حنا بالدور ديالنا كمراسلين، كمدونين، كصحفيين، كجمعويين، كحقوقيين، كولاد البلاد، غنوقفوا مع هذا السيد، وماشي غنوقفوا معاه، راه ربي واقف معاه. حنا اللي عنينا نقولوا داكشي اللي واضح، اللي كاين كنقولوه، ماشي غنخافوا منه لا هو ولا غيره. لا، حنا كنقولوا هذاك الشخص اللي غيعطي واحد الصورة زوينة للمدينة غنشكروه، اللي غيعطي صوره خايبة بلا ما نقول لكم، فهمتي؟ دابا مثلا في ال live اللي فكرت فيه غادي نديرو هو هذا: علاش مدينة صفرو غادي في التهميش؟ شحال ما كيقول لك واحد راه كاينين شي طاقس داك الرقاطه، فهمتي؟ داك الطباله والغياطه شغلهم هذاك، ما نتحملوش، ما كنعرفوش شنو كاين في الخلفية ديالهم، دبر راسهم. اللي المهم هو حنا كنبقاو ابناء ديال المدينه، وتكرهت وخويت المدينة وسكنت في مدينة واحدة اخرى، يعني هي مدينة فاس، ومع ذلك وكيبقى فيا الحال وكنرجع، وكيبقى فيا الحال وكنرجع، كنقول نسكت وما نهضرش، ومع ذلك وكنهضر. ولي ليها ليها، حنا مصلحة البلاد هي الاساسيه. انا راه ما كاينش شي مسؤول كيف ما بغى يكون النوع المنصب ديالو يجي للمدينة ويخربها ولا غد ليه يمشي لمدينة واحدة اخرى، كيما بغى يكون نوع المنصب ديالو. مدينتنا مدينة نواره، فيها ناس نقيقين، فيها ناس المستوى، منهم داك الطوبيسات اللي كيصيفطوا لنا في مدينة فاس كيجيبوهم لنا لهنا. حنا خويا راه ما كنهرسوا لا جاج، ما كنهرسوا، ما كنديروش التخريب، ما كنديروا والو. يعني الطوبيسات، عطاونا طوبيسات نقيقين في مدينتنا، يبقاو عندنا نقيقين في مدينتنا، ما تخسروا والو. عطيونا الجديد في مدينة صفرو، هادشي اللي بغينا. بغينا الجديد في مدينة صفرو. والموضوع ديال السبيطار محمد الخامس منه من بعد غادي نناقشوا هذا الموضوع هذا ان شاء الله، وربما غدا غادي نناقشوه، لان راه المعاناة ديال الساكنة راه مرضوا. وانا بقوة الفقصه راه كاين اللي مرض بالسرطان، كاين اللي مرض بالسكر، كاين اللي مرض بالعفو الله بقوة التفكير. علاش؟ لان حنا كنبغيو مدينتنا. حنا اللي كيخلينا نهضروا حيت كنبغيو البلاد، ما كنبغيوش اللي يخرب البلاد. باش تعرفوا هذه القضيه، هذا ال message لاي واحد، اي مسؤول سياسي ولا غير سياسي. حنا كنبغيو هذه المدينة وبغينا هذه المدينة هذه تزيد للقدام. مدينتنا بغيناها تزيد للقدام، نشوفوا بالصورة ديالها. شوها ها شوها شو جيت العمالة واش تلقاو شي بوله تما مطفيه؟ شنو جيت العمالة واش تلقاو شي بوله مطفيه؟ واضح علاش. ومناشي كيفاش، بلا ما نهضروا على داك الساحة اللي راه كاينه في اليسار، على الاقل راه عطاوها واحد شوية الاناره، راه كاين شي شوية ديال الضوء، ولكن داك الضوء راه فعلا راه ما كافيش، ما كافيش، ما كافيش. هاد الساحة راه ما كرهناش تكون هاد الساحة بحال الشكل ديال ساحة الهديم. هاد الساحة ما كرهناش تكون بحال الساحة اللي كاينه في مراكش، حتى حنا يكون عندنا كذا وعندنا كذا وعندنا كذا، وتكون مدينة سياحية ويجيو الناس، وداك الطريق ديال الشلال تصلح، ويتحيد داك ال parc من تما، يتحيد داك القهاوي من تما، يعني تحيد كل شيء، يبقى الشلال تابع للبلديه، شلال يبقى تابع للبلديه، ما يتكراش داك الشلال نهائيا. كاع اللي بغى قهوة يطلع قهوة ديالو، بغى منوض يطلع القهوة ديالو، ولا كانت شي حاجة ديرها البلدية على الاقل بعدا يكون واحد الثمن رمزي، ويكون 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 بزاف ديال الحوايج. علاش حنا كنحركوا على السياح؟ شحال واحد كيقول لك لا حقا السياح علاش ما بقاوش كيجيو؟ علاش غيجي لمدينة صفرو؟ غيطلع الشلال غادي يخلص مثلا كرسي والقهوة ب 20 درهم. لاش غيطلع الشلال؟ اش غيدير فيه؟ غيطلع غير بداك الطلعة هذيك العفوله ديال العفوله الغبابر والروينه الكحله وبالك وبالك وبالك. علاش باغيين السياح يجيو لصفرو؟ باغيين تقتلوا المدينه؟ الله هاد المدينة لا ماتت شي، هاد المدينة هادي اقسم بالله الا ما تموت. وانا قبيلات من الصباح وانا كنقول نطلع الصفرو، نطلع الصفرو، نطلع الصفرو. يلا جيت قلت غنطلق live هو الاولي نوضح المشكل ديال الشركة ديال النقل الحضري، وتمنيت هذا الفيديو هذا يوصل داك السيد المسؤول ديال المسؤول الجهوي ديال الطوبيسات. بغينا طوبيسات جداد في مدينة صفرو، ما كرهناش من غدا يكونوا هنايا، غدا الجمعة ان شاء الله، ما كرهناش غدا يكونوا في مدينة صفرو. وما كرهناش في حاله ما ربما كاين شي قانون عاود بيناتهم ما نعرفوش، داك فاس تحيد ودار مدينة صفرو. بغينا صفرو، بغينا الطوبيسات يدوروا هنا ديال صفرو ماشي ديال فاس. هذه راها مدينه، فاس راها مدينة وصفرو مدينه، وكما كيقولوا راه كانت في واحد الوقت من مدينة فاس، من مدينة صفرو الى قرية فاس. ربما اللي حافظ التاريخ وعارف التاريخ وقاري التاريخ غادي يفهم، وكاين شي واحد اللي ما غيفهمش دبر راسو يفهمها بطريقته هو، ولا يدخل لجوجل ويقلب وغادي يلقى فعلا مدينة صفرو قبل من مدينة فاس. وشوف تبارك الله مدينة فاس كي ولات، وشوف صفرو مازال كنتقاتلوا على طريق الشلال، مازال كنتقاتلوا على الاناره في الشوارع الكبيره، مازال كنتقاتلوا على الحفاري، مازال كنتقاتلوا على الكلاب، مازال كنتقاتلوا على السبيطارات ما كاينينش في الاقليم نهائيا، مازال كنتقاتلوا ونتقاتلوا ونهضروا ونغوتوا. يعني حتى الفوقاش، حتى الفوقاش؟ اخوان، الا بقيت كنهضر بزاف ربما نقدر نخرج على السطر، والسطر راكم عارفين السطر كيفاش داير، لان كاين الناس، كاين بعض الاخوان ربما حقوقيين سياسي، حقوقيين جمعويين، صحفيين، مراسلين، مدونين، كاين كيبغيو يهضروا على المصلحة ديال مدينتهم، كترجع لهم بالضد، فهمتي؟ باش ما نقولوش شي خطا. الامنية ديالنا في مدينة صفرو والساكنه ديال مدينة صفرو هو نشوفوا هذه المدينة هذه غادية للقدام، والشعار ديالنا كيبقى ديما الله الوطن الملك. الله ينصر سيدنا، الله يطول له ربي في عمره، ربي يشافيه ان شاء الله، ونشوفوه نشوفوه عرفتي يرجع بالصحة ديالو، لان فعلا هذاك الاب ديال المغاربه، هذاك ربما الحب اللي كنبغيوه حنا هو اللي كيخلينا نهضروا، الحب ديالو اللي كان كيخلينا نفاعلوا لا في الفيديوهات لا في اللايفات لا لا الى اخره، باش ماشي يجي واحد اخر يدير اللي بغا في المدينه. لا، ملكنا تاج فوق راسنا. سياسيا وبالخصوص المفسدين، حنا ضدكم، حب من احب وكره من كره. وكيف ما قلت لكم شعارنا الله الوطن الملك. وتحية لكم من مدينة صفرو، مدينة حب الملوك، مدينة اللي كتمثل او كتنظم مهرجان ما بقاش وطني، يعني مهرجان دولي. مازال كنعيشوا في هذا العالم هذا، مازال كنعيشوا في ذاك الوقت كيما كيقولوا ديال 1900 ورجع اللور، مازال كنعيشوا في واحد الجو حتى حاجة ما لقيناها كيف بغاها. ولا ما نهضروا على المعامل، على كذا على كذا، المراحيض خلاص. المهم شوف الموضوع ديالنا ديال الطوبيسات، يبقى لنا في الطوبيسات الاخوان، وتبارك الله عليكم وساعتكم مبروكه وتصبحوا على خير.